دارت. ماذا بنا المسؤولين يشوفوا ويسمعوا. يا سليم، يا سليم، يا سليم وراك. هذا شكون مول الطوموبيل هذه؟ وين راهو؟ لا ما حلقاتوش الغالي. هاو الناس الطوموبيلات تاعهم وحصرتهم النار داخل الغابة. هاهم. خرجت من ولاد البلاد للقسطة للنار، كلات ماكلة، حسرت الناس هم يطفيوا الداخل حسرتهم، الله يجعل الخير. شوفوا المنكر، شوفوا المنكر اللي صاير، شوفوا الشوايه واش دير، شوفوا كنقول لهم ابحثوا، ابحثوا الدورية تاع الدرك الوطني، ابحثوا بدون الحجر الصحي ويخليوا النار تشعل. ها هو الحجر الصحي واش يديروا؟ يتخباو في الغابة ويشعلوا الشوايات في وقت الحجر الصحي، يتخباو داخل الغابة ويشعلوا الشوايات، حرقوها الشريعة.